ورئيس الجمعية التونسية للأعلام البديل. مرحبا. مازال فما صوت باهين في تونس كيما صوتك هكا. او ميرسي عايشك. عايشك. شفت في الديريكت كيفاه. الالترناتيف انك ما تخافش وما تحشمش تقول كلام فرنسي وتكلم نورمال وعادي جدا صراحة. فاهم راديونات اخرين. انا اسمي سليم عيادي، كنت صحافي، بطلت الصحافة، وليت مدون، وليت اعلام بديل. قالوا لي قبل صوتك باهي، ما نجحتش في الراديو. قالوا لي تعرف تكتب، ما نجحتش في الكتابة. فجأة بعد 5 سنين نلقى روحي ندرب في الصحفيين على الإعلام البديل، على المحتوى، على الفيسبوك، على الإنترنت، ونعاون في برشا صحفيين. وأنا زاد من العباد اللي نؤمن برشا بالشباب، رغم أني ما عادش شاب برشا. لا ها مازلت جون اكيد، ان جون تونيزيان ريفولوسيونيست، واكيد باش نحكيو معاه في برشا سوجيات اليوم. بليزور كاسكيت يلبسهم سليم اليوم. دونك اول حاجه باش نبداو معاه باش نحكيو على الجمعيه التونسيه للاعلام البديل كفكره، كيفاش بداتوا بيان سور الاهداف ولي بروجي، برشا بروجيات قمتوا بهم في الاسوسيسيون. تحب الحقيقه ولا تحب الكذب؟ لا بيان سور احنا في الصراحه افهم، دونك نحبوا كان الصراحه. الحقيقه فما 5 صحفيين متخرجين من معهد الصحافه، تلمدوا مع بعضهم لقاو ما عندهمش خدمه، وهم تبارك الله عليهم يعرفوا يكتبوا، يعرفوا يقريوا، يعرفوا يدرسوا. قلنا علاش ما نعملوش جمعيه؟ عملنا جمعيه وبدينا ندربوا في العباد. في كل مره ندربوا بدينا ب5 من الناس، نلقاو 25 30 وصلنا ل 120 شخص ندربوا فيهم. ففما ناس شافت خدمتنا عجبتهم. احنا بدينا في مارس 2013، عملنا مشروع معنا في جابس، فرمينا 25 بيرسون في كفسه 25 شخص، وبعد اللي اخترنا منهم 4. فما شكون عاوننا في بولوني، بعثناهم ستاج عداو في بولوني. من غادي بدات التجربه. انا عندي خبره كبيره في التدريب، خاصه في صحافه المواطنه. نلقى روحي عملت جمعيه احترافيه. فسليم عيادي رئيس الجمعيه، منى طرابلسي بنت معهد الصحافه وهي مسؤوله على التربصات الكل، علي جابر هو مدون من جابس، في نفس الوقت فما نزار حاجبي من جريده لابريس. كل واحد عنده دور. انا الدور نتاعي هو الديفلوبمون، تطوير المشاريع. فجاه الجمعيه في عام ونص قامت ببرشا خدمه، تعرفش علاش؟ على خاطر احنا من قلائل الجمعيات المختصه في الاعلام والشباب، يعني ما نعملوش حاجه اخرى، ما ندربوا العباد، نقريوهم، نعطيوهم شويه ماتريال. فنحكي لك مشروع بسيط جدا. جانا ممول قال احنا نحب نمول، قلنا له ما تمولناش. جبنا كاميراوات، جبنا 10 كاميراوات، دربنا العباد 15 يوم. هذه كاميرا بقيمه كبيره، واعطيناهم 10 صحفيين ما يخدموش في حتى ميديا. علاش؟ خاطر كي نمشي لمركز تدريب الصحفيين الافريقيين اللي هو مركز ممتاز، يقول لك لازم يكون عندك اعلام وميديا. كي نبدا انا اون شوماج وما نخدمش، انا متخرج مع الصحافه، اش نعمل؟ ما عندكش الحق في لي فورماسيون. ما عندكش الحق في لي فورماسيون. قلنا العباد هذوك خلينا نجيبوهم. جبنا عباد، خاصه خدمنا على الاعلام المحلي وكل شيء، من القيروان، من قفصه، من تونس كذا. دربناهم كل جوز، عملوا دوكيومونتير ما يفوتش 10 مينوت. اول تجربه في حياتهم، خاطر راهي الصحافه اوسي سي دو دوكيومونتير، سي لا فوتو. وانا مختص اكثر في الفيديو جورناليزم، يعني الفيديو. في الفوتو اللي يعمل فيها السيد اللي قاعد يصور فينا بكري. تحيه لخليل الفوتوغراف. بعد تالي جينا في ابري موا، اعطيناهم 10 كاميراوات. من 10 كاميراوات فما 6 اشخاص حاليا يخدموا مراسلين جهويين، برشا تلفزيونات وبرشا مواقع. جراس الكاميرا هذه كيس كون في اون كريد لومبلوا. هذا احد المشاريع، مشاريع جورناليزم اون اكسيون، اللي هو مشروع كبير برشا. جورناليزم اون اكسيون 2014 في بطوله 2015. فيه اول مره احنا ندربوا عباد على الاعلام المحلي باش يكون عندهم امباكت لوكال، معناها نمشيو لمناطق الكل. عملنا 5 دورات، قعدنا 5 شهور ندربوا، مش فقط انا ندرب ولا جماعه من تونس ندربوا، نجيبوا حتى جماعه من برا. بعد تالي اخترنا منهم الاربعه زاد مشاو البولوني. اما المره هذه قلنا خلينا نكرموا عباد اخرين. اخترنا احسن برنامج راديون، احسن تصويره، احسن فيديو، واعطيناهم تقريبا $1000 باش يدعموا الصحفي، مش باش يدعموا المؤسسه. على خاطر بعد خبره 5 سنوات بكل تواضع في المؤسسات الاعلاميه، الازمه في تونس ليست في الصحافي، الازمه في الاداره وفي المؤسسات. عسلامة. عجبتكم الحكايه في اللايف انتم. دونك سليم، لي ميديا التيرناتيف والا الاعلام البديل كونسيبت قاعدين نسمعوا فيه برشا البريود هذيا. انتم اشنيا جديد والا لو بلوس اللي تقدموا فيه للاعلام؟ اول حاجه الساعه فما حاجه خلينا نحكيو شويه تاريخ. العالم يقرا في تونس وتونس مش تقرا في روحها. معناها المدونين واللي بلوجور راهم فما بوكو معناها قارين صحافه ومتخرجين من الصحافه. فما ناس ما همش قارين صحافه، الناس اضطرت ما تخدمش، مشات تدون وتكتب. تدوين صحافه المواطنه الى محتوى مختلف. مثلا في تونس في معهد الصحافه ولا في مراكز اخرى ما يتقراش الفيديو جورناليزم على قواعد، ما يعملوش التيرام، ما يطلعوش. الفوتو جورناليزم ما عندوش قيمه في تونس. معناها فوتو جورناليزم انسان يبيع الفوتو نتاعو ب $3000 ما عندوش قيمه. قلنا احنا علاش العباد هذوما ما نعطيهمش ان اسباس. الجمعيه نتاعنا الساعه جمعيه فتيه كما يقول قبل في النظام القديم. اما فتيه ما عندها خبره. انا متخرج 2004، منى متخرج 2004، نزار متخرج 99، ناس متخرجه معهد الصحافه عندها 11 سنين خبره. مجموعه خبرات. اما للاسف كي يعرضوك الكبارات في تونس يقول لك لا انت ما عندكش خبره، فهمت؟ وكيفاش انت معناها بديت تواصل؟
ما ندخلوش في انجاجمون انا ولا انت وناخذ لك اسباس. انا عندي ان بروفيرب نقول القمه للجميع. ففي مجتمع مدني ما نجموش نعوضوا الدوله، ما نجموش نعوضوا مع الصحافه. احنا عندنا بارتي صغيره مثل عباد كلا مسكين ما يلقى حتى حد، كما احنا في فتره معينه انا من 2004 2009 ما لقيت حتى حد. فاضطريت اني اول كاميرا نشريها معناها نمشي نخدم البتي بولو باش نشري اول كاميرا. في اللحظه هذه بالضبط نعطيك عينه بسيط. احنا عندنا مشروع اسمه الصحافه للجميع، نمشيو لدار الشباب ونعلموا الشباب ايش معناه الصحافه، مش باش يمارس الصحافه، باش يحمي نفسه كي يتفرج على التلفزيون. ايش معناه ايديوكاسيون وجورناليزم، ايش معناه هو ولدي كان نهار اخر في تونس يحل التلفزه ما يتفرجش على الوطنيه واحد واثنين يتفرج على ام بي سي 2 ام بي سي 3 يتفرج على واحد يسرق على الاخر. تو احنا عندنا حالات انتحار، غدوه ما عندناش حالات انتحار. كي توصل السلاح في تونس يولي يقوم وليد صغير عمره 14 سنه يطلق الرصاص على السين كل. قبل ما توصل لنا الكارثه نفسر له ايش معناه انيماتور، ايش معناه جورناليست، كيفاش هو يتفرج على التلفزه، ما يلزموش يقعد ساعتين. وهذا احد الدور المواطنه اللي احنا نعملوا فيه. لي سوجي اللي تاخذوهم اغلب لي سوجي في صحافه المواطنه جورناليست. اول حاجه قبل ما تبدا لازمنا نحكيو على الكونسيبت. ثم حاجه فما شكون يقلق فيني يصور بكري يصور ميساج خويا. هذاك هي صحافه المواطنه. اول حاجه صحافه المواطنه فيها دو شوز اللي مش موجودين في تونس. الصحافه مش موجوده في تونس، ليميتي دو جورناليزم فيني. فما حاجه اسمها انترتينمنت معناها الترفيه. الصحافه ماتت. المواطنه في تونس ضعيفه برشا. كي يشدك رجل الامن انت تحب تعاقبه وهو يحب يعاقبك، هو الزوز احنا الزوز مواطنين في نفس الوقت كذا. دونك احنا ندربوا على المواطنه قبل ما ندربوا على الصحافه. في نفس الوقت اخلاقيات المهنه باش تمارس صحافتك، باش تصور التقنيات، لكن اهم حاجه باش يكون عندك كونسيبت دو في باش انت تعيش في الدور نتاعك. انا مثلا علاش عملت صحافه المواطنه؟ سبب بسيط، خاطر انا كي ريت الثوره والناس تموت كي، وحتى توا نشوف الناس تموت عادي جدا، ما نشوف فيها في وسائل الاعلام نتاعنا. معناها فما اقوى فيديو على الذهيبي سيركيلي تو قالوا الاعلام ما جاناش احنا ولينا اعلام. ديجا العباد كيفي انا وكيف الجمعيه وكيف برشا مدونين نجحنا في الدور نتاعنا، سي نصرنا ثقافه صحافه المواطنه، نجم احنا غدوه نقدموا الاعتزال نتاعنا ولا وزراء معناها فهمت. اكيد وبيان بلاسي زاد تكونوا سليم. مازلنا متواصلين معاك سليم. اما قبل ما نتعداو شويه للموسيقى حبيت نسالك العباد اللي اثرتوا لهم ولا اللي عملتوا لهم دي فورماسيون قاعدين تعملوا لهم في سويفي يعني نومبر كبير، فما سويفي للعباد هذوما ولا اختي كان ما عندكش عقد عمل نحب نعمل لك ريكروتمون، خاطر احنا اسسنا الجمعيه على حاجه اسمها سويفي وفولو اب. تعرفش عليه؟ كي يجيك انسان باش يدعمك يقول لك حاب تعمل فورماسيون نعطيك مثال $40,000، قول له ما تعطينيش $40,000 اعطيني $20,000 باش نعمل السويفي. خاطر السويفي اهم حاجه، خاطر الفورماسيون في تونس للاسف في برشا مؤسسات سواء الدوله ما فيهاش فورماسيون كونتينيو وسويفي. احنا مثلا فورمي 110 نقعدوا نتبعوا فيها قري ميل باش نحاولوا ندخلوهم في اي فورماسيون في مؤسسه اخرى، نفتحوا على المؤسسات الاخرى. وكل باس شهر ولا شهرين عندنا 2 و 3 من المؤسسه نتاعنا يمشوا يعديوا دي ستاج اكسترن، يمشوا لبلجيكا يمشوا لالمانيا يمشوا لفرنسا، مش عن طريق مشاريعنا احنا، عن طريق احنا مشاريع نحاول ندعموها. وهذايا اهم حاجه، ما عادش تعمل فورماسيون بور لا فورماسيون. يا خويا اعمل فورماسيون في دار شباب واعطيه 200 دينار، ما تعطيش لوتيل 40 مليون، وكل 40 مليون شريني بهم كاميرا، ابعث لي بهم العباد يعمل بهم ستاج، عاونك الانسان هذاك. فورماسيون الكونتيتاتيف العدد نتاع لي فورماسيون مش تري امبورطون. احنا لحد الان عاملين 10 فورماسيونات فورمين 120 بريسك، فما 25 كيزون كريي دو لومبلوا لقاو خدم، فما ان ديزاين بدات تحسن في السي في نتاعها تسافر تعاون. في نفس الوقت عندنا عباد ولاو مدربين صغار ولاو في المؤسسات نتاعهم يدربوا ويعلموا على التقنيات الجديده. دونك هذوما لي جون وسليم من بكري وهو قاعد بايبي الناس كلها يبوزي على لي فوتو نتاعو. مازلنا متواصلين معاه برشا احاديث باش يكون مع سليم. ما قبل هذايا نمشيو نسمعوا وان ريبابليك كاونتينغ ستارز وراجعين. واو برلين جيت انمي بلاش معاك.